واليوم صديقي بغيت نقول لك واحد ال message très important، هو الا كانوا عندك شي احلام ما عمرك ما تخلى عليهم، peu importe واش يكونوا هاد الاحلام كبار ولا صغار ولا، المهم احلام انت كتبغيهم. واش فهمتيني ولا لا؟ انا نعطيك exemple. انا ملي كنت صغير كان عزيز عليا البيع والشراء، و en même temps كنت كنقرا كتوبه ديال la psychologie. عزاز عليا تاني la psychologie، خصني فين ما لقيت شي قصة ولا داخل فيها la psychologie كنشدها كنبقى نقرا فيها. والاخرى كانت عزيزه عليا الحلقه، عرفتي الحلقة كنموت عليها. قرينا الابتدائي وعزيزه عليا الحلقة ديما، وديما عزيز عليا البيع والشراء، وديما عزيز عليا نقرا la psychologie. وطلعت للثانوي ونفس الشيء، بقات عزيزه عليا ديما، خصني نبيع شي حاجه، خصني نقرا la psychologie، وخصني نتفرج. دابا وهذيك الساعة بدات شوية التلفازه وهذا، كنتفرجوا في الداسوكين، في الزعري، السفاج ومهيوال. هادو هما الناس، واش فهمتي، اللي كانوا قبال، كان الخياري، هادو هما اللي كنا كنتفرجوا فيهم حنا. وانا au fur et à mesure كنكبر، درت une formation technique، زدت شويه، طلعت مشيت l'école supérieure، donc خديت الدبلوم ديالي، بديت خدام، donc خدمت شي سنين وبديت l'entreprise. درت l'entreprise ديالي الاولى. هذيك الساعة اشنو كندير بها؟ les travaux mécaniques و les travaux divers. وملي جيت هنا وجات الظروف وجيت هنايا الكيبيك، donc وصلت هنا الكيبيك، اول حاجة غندير شنو؟ Import export. كنت كان importer les huiles d'olive، الزيت ديال المغرب، زيت الزيتون ديال المغرب. وشوية دزت les formations، وهذه ب l'entreprise ديالنا Entrepreneuriat Canada. Deux كنت كنقرا الكتوبه ديال la psychologie وعزيزه عليا la psychologie. واش عرفتي، اليوم عندي l'entreprise ديالنا حتى هي Canada Coaching، راه صافي دابا 15 وحنا في le domaine ديال développement personnel. تخرجوا على يدينا des coachs، des praticiens، درنا ال coaching ديال des milliers de personnes، بين des enfants، des ados و des adultes، des couples. وهاد القضية هادي on l'a bâtie d'une manière في الاول familiale، فهمتي، انا ونبيله مراتي. Donc بدينا في ال coaching بشوية بشويه. هذا ثاني واحد la clé اللي très importante، هو خاصك تبدا صديقي بشوية بشويه، ما تخافش تبدا من ال zéro وسير دقه دقه. فاش كندير شي conférence ولا شي اتولي ولا كيجي عندي شي واحد ال coaching، ضروري ما خصني ندخل ليه شي نكته، ضروري ما خصني نعاود شي قصه، ضروري شي حاجة اللي كتخلي بنادم يضحك. وحيت بنادم ملي كيضحك كيرتاح، وملي كيرتاح il apprend mieux. جاتني la réflexion وقلت عبد الواحد، انت كتبغي la psychologie وكتبغي الضحك، علاش اللي ما ديرش un concept اللي يكون فيه الضحك وفيه des belles réflexions؟ وهذا علاش درت le concept ديال psycho كوميديا. psycho كوميديا هو c'est un processus اللي اول مرة يمكن غتشوفوه في المغرب. كاين des concepts اللي هما قراب la psycho comédie، ولكن ما كايناش la psycho comédie. هاد la psycho comédie هي اللي غادي نتفرقعوا بالضحك. Des spectacles مثلا ديال Code Rouge، هاد spectacle ديال Code Rouge كنعاود فيه غير على حياتي، ولكن راه ديك الحياة اللي كنعاود عليها انا راه هي حياتك صديقي وهي حياة الاخرين، حيت حنا كنتشابهوا بزاف ديال الحوايج وبعض المرات كندوزو من نفس الاخطاء، وهذه هي المصيبه. وهذا الشيء علاش صديقي، وهذه القضية دي غنعاود نقولها لك، ما عمرك ما تسنى حتى تقاد لك الظروف كامله، حقا عندك المحل، حقا عندك الفلوس، حقا عندك اللي غيخدم لك، حقا عاد تلونسا. لا صديقي، تلونسا ياك باش تساعد l'inconscient ديالك باش حتى هو يعاونك. شوف انا هنا وانا كندير في ال réservation، راني درت réservation ديال القاعة ديال المسرح، دفعت en avance وكنت باقي ما كملتش spectacle حتى في الكتبه، يلا مضروبة فيه واحد 75%، باقي ما تفيناش، باقي ما درتش les répétitions، باقي حتى حاجة ما تقادت. ومع ذلك شنو؟ اتلونسيت ومشيت وكريت. Le résultat صديقي هو ان اليوم انا كنت معول باغي ندير غير spectacle نديرو هنايا في مونريال، في كيبيك، ومن بعد عاد نشوف. ها هو دابا غيدار في مونريال، ها هو ان شاء الله غادي نديرو في المانيا، وان شاء الله غادي نديرو حتى في المغرب. كاينين des personnes اللي كيخدموا عليه. Donc هذا على الصديق كنقول لك تلاح، لان l'inconscient داير بحال ال cordonnier. شتي ال cordonnier ديال الدرب، ملي كيوقف عليه واحد كيحيد صباطو من رجلو، كيقول لي: خويا صوب لي هاد الصباط، كيعرفك، كيشوف لك في عينيك، كيعرفك بلي راك باغي يصاوب لك الصباط باش تعاود تلبسو، donc كيصاوبوا لك sur place. ولكن واحد اللي يجي ويلوح ليه الصباط وكيقول ليه: خويا هاد الصباط راه غندوز ليه، وما كيقولش ليه واش غدا ولا بعد غدا ولا السيمانة الجاية ولا العام الجاي، كون على يقين اخر واحد غادي يتفكروا ال cordonnier هو هذاك خينا اللي ما عطاش un délai. صديقي، واش عرفتي ال cordonnier شكون هو؟ L'inconscient ديالك، هو العقل اللاواعي ديالك. الا بغيتي يخدم معاك وربطه واعطيه فين يجري واعطيه une date وحكمه، قول لي راني بديت، صافي راه مبقى عندي ما ندير، تلحت عصوفيني، تما غادي يصوبيك. الخدمة صديقي كتجيب النجاح. يلا، je vous aime. اش كتضحكي؟ لا اله الا الله محمد رسول الله، والله العظيم.